ابو السلام عليكم. وراح نشاهد شد بين الابطال الاثنين اللي هو ابو درع كبير النجف والولد حمود كبير السوس نفسه هو جوزيف الامبراطور. ابوي ابو درع كبير النجف، قابل بي انا حكمك شقاق ابوي؟ ابو قابل، قابل شقاقي. حمودي بعد قلبي، جوزيف الامبراطور، قابل بي انا حكمك شقاق عمري؟ قابل. شوف عليك ابو بطل، هاي بصمة الابطال القبول. حبي حمودي كبير السوس، جوزيف الامبراطور، قلبي نزلت عليك النقطة الأولى. خصمك ومبارزك ابو درع كبير النجف، يا بعد روحي، قابل بيها؟ قابل. منو خصمك؟ اي ابو درع. كفو عليك حبيبي. يلا هسه النتيجة 1-0. حب حمود كبير السوس، نزلت عليك النقطة الثانية، السبب هو تلعثمت المفردة يا بعد قلبي. الصالح خصمك ومبارزك ابو درع كبير النجف، قابل بيها حبي؟ قابل بيها عمري. حق الله. اي عمر، حق الله. كفو عليك، النتيجة هسه 2-0 حبيبي. حب حمود كبير السوس، جوزيف الامبراطور، نزلت عليك النقطة الثالثة حبي، قابل بها يا روحي؟ اي عمر، قابل. عمر التحكيم حق الله. اي عمر، حق الله. حبيب ابو حي، تشهد على النقطة الثالثة هاي؟ اي ابو شاهد، حق الله. اي يلا اكتب حبيبي، كفو عليك. ابو السلام عليكم. شاهدنا شد بين الابطال الاثنين اللي هو حمود كبير السوس نفسه جوزيف الامبراطور وخصمه ابو درع كبير النجف. يا بعد روحي، حكمت لهم تحكيم حق الله. يا بعد روحي، نزلت عليه النقطة الأولى الولد وقبل بها حق الله وبلسانه قابل بها، ونزلت عليه الثانية وقبل بها يا بعد روحي، والثالثة هم قبل بها وبلسانه. حبيبي حمود كبير السوس، جوزيف الامبراطور، قابل خضوعك يا بعد عمري؟ اي حبيبي، قابل. على صوتك يا عمرو، ما اسمعك. قابل؟ اي عمرو، قابل. بعد روحي، الخضوع هذا حق الله يا حبيبي؟ حق الله. يا بعد قلبي حبيبي يا ابو درع، يا روحي كبير النجف، عندك شيء تقول يا عمري؟ اي ابو، انا تلميذ حمود كبير السوس، ابن عندك بالفطرة، حلم عندك بيك طيز امك الحاط بين انسان ادوس امك اعلقها، لا عيون لا طشكم ابن العمارة العيون ابو حي ابن النجف لهم فرقة اليهود. اليوم اقص لسانها وعن نحور ظل وشم شانها، سيفي سوت الهوايل تشهد الحوم علي، والجثث فوق الشريعة موثرة وظلت رمي. سيفي سوت الهوايل تشهد الحوم علي، والجثث فوق الشريعة موثرة وظلت رمي.